رسول إظهار مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعلا في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفا مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعلا في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفا هناك الإله فبشوقا إليه ليس أرجو سوى شربة من يديه والصلاة عليه والسلام عليه للسماء ارتقى فأتى من نقى وغدا وجهه ليضا مشرقا كان من عفيه حين هان اللقاء كان فلتذهبوا أن تموتوا لاقا مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعلا في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفا كان في هديه نهجا وسطا كانت تسعده بسمة البسطاء سيد في القدم قمة في العطاء مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعلا في الوفاء كان في عطفه لليتامى دفا. شكرا. جزاك الله جزاك